على الماشي النهارده مستلهمه من كلام قاله الدكتور عمرو يسري. قال ايه بقى؟ اعتقد الدكتور عمرو يسري دفعتي وانا من الناس المعجبين بيه جدا كدكتور امراض نفسيه. المهم قال ايه؟ قال ان معظم الناس اللي بتتعالج، اللي بتروح لدكاتره الامراض النفسيه، هي نتاج الناس دي هي نفسها المفروض تتعالج بس ما بتتعالجش. تخيلوا معايا حياه كل المرضى النفسيين النرجسيين وما شابه اتعالجوا وخفوا. اكيد كل الناس اللي بيتعاملوا معاهم هيخفوا بالتبعيه، لانه الناس دي سليمه اصلا. الناس اللي تعبانه وبتروح لدكتور امراض نفسيه من كتر القهر ومن كتر انها مش عارفه تتعامل مع الناس المضطربه نفسيا دي هيخفوا بالتبعيه. المشكله انه الشخص اللي هو سواء بكل مشاكله النفسيه، نرجسي وغيره كتير، اللي حواليهم بيعانوا بشده لانهم مش عارفين يلاقوا مخرج، فحتى ما بيقدروش يواجهوا الشخص ده انه طب انت روح اتعالج. هو مش شايف انه عنده مشكله اصلا، هو زي الفل، مفيهوش ولا غلطه. انتوا اللي تتعالجوا، انتوا اللي مش طبيعيين، انتوا المجانين. فرسالتي هنا انه لو اي حد بيتعامل مع شخص مضطرب نفسيا او عنده يعني ديس اوردر معين، ارجوك ثقتك بنفسك ما تتهزش وما تحسش ان انت شخص مش طبيعي. روح لدكتور لو محتاج 100%، لكن يبقى من جواك عارف ان انت نتاج المعامله، نتاج العيشه مع شخص زي ده، نتاج ان انت محاط بواحد طول الوقت بيحسسك انك قليل. فهي انت مش غلطتك، ولا انت مريض قوي ولا حاجه، انت بس مقهور ومتاثر من اللي حواليك. ثقتك بنفسك حاولي تخليها زي ما هي. لو انت فعلا شايفه انك تعبانه لازم تروحي للدكتور علشان نلاقي حلول بعيدة عن الشخص النرجسي ده اللي هو مش هيتحل نفسه. أكيد لو الشخص ده وصل لمرحلة إنه طلع أوحش ما فيكي وخلاكي كارهة نفسك، يبقى البعد عنه ضرورة ما فيهاش هزار.